ويلي ويلي واش يا سنيناتي واش سنيناتي اشوف امس خوك والدي قوم بروك عواشرك الله علينا عليك. فين الاغنيه؟ فين هي؟ والاغنيه غي الله غادي كنضاربو معاه باش نلوحوها في يوتيوب. ومشيت نحسب لك سنانك ولينا فيديو كليب. وياسين واه ياسين الواعي مشي غادي نوقف كاروسو الحمار ويسولك من الطيوطه قال لك شوف قول لي مين كنت غادي يصيك بيك ويوقف علي هذاك مول بيكوب قال لي اخويا مبسك واحد الحمار ديك هنايا قلت لي شوف اخويا اجي ديك الساعة والله يا خويا جات سطيت انا مع مشكي ومهبط القب والله جات سطيت بان لي قال لك خويا واش ما بانش لك البغل قلت لي لا ما شفت والو ما عرفتش قلت لي ويقول لك اسمح لي يا خويا اشدتني الضحكة انا صايق بيك وتلقى وقف عليا قال يا خويا والله تشوف والله تصدمتيني بالله والله ما نصاحبكش عرفت سوق البغل والكاروسة بالله اللي شانو هذا روب يا خويا سوق اللي بغيتي عادي شوف وحق الله العظيم اخويا الكلمة ديالها غزال والله العظيم اخويا الى ديك النار حشمتيني بالك الشيء اللي درتي والله بزاف اصاحبي والله لا لا انا شوف والله ما عندي مشكل انا نسوق بك الحمار نسوق والله بيه. شوف الرجال عندنا ماشي مشكل احنا الرجال نموتوا بهم ولكن كل شيء على الخامية فين هو ذاك الشورت اللي عطيتيني نلبس باقي حداك الخامية كنت انا والطاكية نص نهار وحنا نفصلوا لك في الشورت والحلومة الحلومة اللي كنلبس عرفتي ملي ضربتي الشوط وتطلعوا مع رجليك طوال الله تي ولا كيجيب لي راسي غادي مع شي جمل شوف الحلومة الحلومة 42 انا 44 خشيتها بزز والحلومة وانت كتلبس اصاحبي الحلومة غا صبعك الكبير يجي قدها كاملة هاي يا مجدين اون بوطي الشيخ مخليها هذيك هذيك هذه اون بوطي ديالك شوف بغيت الدرابو ديال اش الدرابو وجيب لي صحيبي هاي يا الطاليان ها يا الطاليان وتا بحال الحمار باغا تمشي الطاليان وما عرفتش الدرابو الكويت هذا الكويت يا الحمار ما عرفتش الدرابو وانت صاحبي نصيري وانت قول بزين يا صاحبي والله ما غاجلني يا سيدي والله ما غاجل ولكن انا غاتقصفك وخليك حتى والحمار شوف ما عادش يطالي مع الدراب والكويت هذا الكويت وراه بحالو اصاحبي انت شوف وياسي أسامة الله يسهل عليك الله يرحمك امتى تلوح؟ انا دابا كنقادو في العيبات باش يتلاحوا غادي يتلاحوا يا اما اليوم في الليل يا اما غدا المهم الا بغاو يتلاحوا غادي ندير هذيك السطوريه باش تاك عارف اخويا حنا دابا هاد الشيء كثر الشيء على عينك حنا راه غنبتين مينا بتيليفون كشي باقي عندنا داك الشيء هاوي يعني ماشي بروفيسيونيل الله يسهل عليك شوفوك امين الله يحفظك اجي عندي غادي نعطيك الحل وما غنعطيك هذاك غنعطيك هذاك البيل ديال التخزاز ديالي ديال ها شوف فيما احتاجيتيني مرحبا انا نسوق البغال نسوق الحمار ما عنديش مشكل شوف هذاك اللحيه اللي حدانا قال لك راه باغي يتزوج هذاك ومشيت هذاك اللي قال لك والله الا كيشبه لي يا سيد واصغر تسمع البلان الواعر واقف انا وياسين حدا البركاسه جالسين باغي نسجلوا واحد اللقطه في الطونوبيل ويدوز واحد خونا كيسكن حدانا في الدغب لحيه ويدوز من حدانا ويدوز واحد خونا ويقول لي والله الا كيشبه لصالح وانا واحد ياسين ويقول لي والله الا كتشبه لصالح قال لي ياك اخوي واش مغادي ضرب واحد الطريق ويرجع ويقول لي وسبحان الله والله يجي كتشبه الصالح اشوف الله يسهل اخويا وان شاء الله الله يحفظك وكي جاتك الغفله الله يسهل على الناس هذوك كاملين اللي كاينين تما والدراري ضريفين شوف كنموت على هذوك التجمعات اخويا هو والزنقه ميلتي يا صاحبي شوف ولحت هيك لحت ومشيت معك في الحمار والله يا خويا انا كنشوف اغونش والله عمرني تخيلت نركب فيها بالله كنشوف الافلام التركيه ياك ركبتي بها وكنت انا شيفور ياك الله يحفظك اخويا ياسين وانت غناضيه وفيها الضوايا وفيها واحد البوطونه كتخرج رجليك هذيك منين تطلع فين فين تحط رجلك باش تبغي تطلع ما سكت بك في الرونج وسكت بك في الحمار وانت تميت غادي وانت تنعس ليه تقعد
فهدوس فيها خليت تلوح هذا وياسين اه واخوي كنت كنمشي حدا المدرسه حدا الليسي وكنبقى نتلوط على الدريات ما كيبغيوش يدويو معايا. خاصك شي نهار ملي تجي المدرسه تجي المدرسه تعطيني الطونوبيله ندور عليهم تما. نقول لك واحد الحاجه اسامه، اه قسما بالله ما بقاش في هذاك الشيء. كاينين الدريات باغيينها شي واحد يكون راجل معاها، كاين اللي عنده هذاك الشيء وماشي راجل. ما بقاش انت دابا عندك الروس الحمر وكيطلعوا معاك الدريات وكيضحكوا معاك والدراري ما فين كيطلعوا كيطلع معايا السكينه كدير ليا خاطري كنبقى نطلف فيها. لا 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 انا فهمتي السكينه نهار السكينه اول ما جات عندي باش تصلح لي البيت ومع نزلت هي من نيسان هي عندها نيسان وانا نوقف عليها بكاروسه والحمار. قلت لها طلعي وهي تقول لي منين غنطلع؟ قلت لها بلاتي نحل لك الباب. قالت لي طلعي خلينا هذيك الطلعه شوف والله طيح يلقاوك لتحت انت من الفوق حتى لتحت. وقلت شم غادي وعنده ديك الكاروسه عند هذيك الزنقه لتحت الى صلاك متي. ان شاء الله ان شاء الله نجي عندك عاوتاني ونشرب اتاي تما ان شاء الله. والله الا مرحبا بك والله تجي نطلعوك. مرحبا الصالح مرحبا. اه اسكت ما حضيتي لنا والو. اسير بحالك اسير بحالك. انا نخلي لك الحلومه انا اللي سابغه انا والله ناي وصيفتك تجيب هذاك الشيء ما مشيتيش جبتي خفتي. الله يسهل عليكم مبروك. والله يحفظك ياسين ياسين وياسين وسنيناتي دير. انا شوف انا غنمشي نهضر مع سكينه وساره. يلا لا لا شوف يا ياسين غشكت مصور مع البيت الله يرحمك خليني نمرق منك. قلتي لي وقلت لي عليك يا ربي كالا ماشي مش ثانيه السكينه باغا المعقوله صح. بقيت حافظك يا راه يا الغدار. شوف اعطيني رونج معايا قبيله على سكينه هي عند النيسان. شوف سكينه شوف لا كانت عندك الرونج وفك العياقه والله ما تهضر معاك. ما بقاش والله هي كتبقى تجي كتبقى كتوقف يا صاحبي وكتكشوط عليا كترش عليا ديما غبره بالنيسان وحق الله العظيم سول سالم. وشكون غادي يمشي لطنجه في الاوطيل انا؟ يلا ما جابني حتى واحد. انت ترسني لك تبين وكل شيء درتي. الله يحفظك اسامه الله. والله شوف شوف والله يا خويا بغيت نقول لك واحد الكلمه الى وحق الله العظيم من هذاك الشيء اللي درتي معايا ديك النهار والله حشمت في راسك والله بزاف والله والله ما شوف والله ما كنت كنتوقع ان شي لعاب تاع كره غيدير معايا داك الشيء اللي درتي معايا ديك النهار والله. مرحبا في ما احتاجيتي عادي حنا خوت. واحد ودادي قال لك واخا هو ودادي قال لك والله حتى قال لك دخلتي لي الخاطر وعجبتي عليك الشيء اللي درتي ديك النهار. والله ما كاين المشكل والله والله الا تبارك الله عليك والله حق الله العادي. لا مرحبا خويا والله يكبر بيك وتحيه لك. الله يحفظك شكرا بزاف اخويا والله. دير لها شي تخزيط. طيب اي بيني وبينك اصاحبي هذاك الموستاج عندك ما كنحملش نشوف فيه. يلا درتوها دابا يلا درتوها دابا والله اصاحبي غادي بحال الباشوك ديال الطيوطا. شوف قول جواد واش انا كذاب اخويا قول جواد. لا لا اخويا جواد والله يا اخويا جواد الله يعمر دار والله والله يا اخويا الغفله عمرها دخلت لها رونج روفير دخلت لها ذاك النهار. لا لا ماشي مشكل والله بزاف دخل رونج روفير وركبني وعندنا حنا الحمريج اللي مسخين وقال لي طلع في الطوموبيل وماشي مشكل وقال لي هاكا قال لي هاكا سوق قال لي هاكا سوق قلت لي قلت لي ها سوق قلت لي واش دير بيا الشيفو قال لي مرحبا حق الله العادي. عادي ما كاينش مشكل خويا الله يسلمك. شوف شوف وحق الله العادي من خلاصه القول كلمه الاخر والله اللي ما عرفكش خسرك اخويا ياسين. الله يسهل عليك والله اللي شان عظيم الله يحفظك اخويا ياسين. لا با بولبو ها نون فول ها انت بديتي تتعلم طيب بديتي تلوح نويطاي اشنو انت تخلط المغاربه كيبداو بصولدي فلوس فلوس صولدي صولدي لا الله يحفظك اخويا الصالحي الله يعزك.